المؤلفات من ضمنها كتاب الدين والدولة والقبيلة أنثروبولوجيات عراقية، وكتاب ترامب والشرق الأوسط. ونرحب بالأستاذ صادق الطائي الذي يتحدث في هذه المحاضرة عن الشخصية العراقية والسلوك العنصري، التمييز العنصري. مرحبا بك والكلمة لك أستاذ صادق. شكرا جزيلا. شكر لأستاذ محمد الأمين على الدعوة الكريمة لمهرجان ميزوبوتاميا. يشرفني أنه ألتقي بحضراتكم في هذه الأمسية. لموضوعها هو السلوك التمييزي في الشخصية العراقية، يعني ال discrimination behavior بالشخصية العراقية. يعني مدخلين أساسية يجب أن نسلط الضوء عليها قبل ما نتكلم في هذا الموضوع. المدخل الأول اللي هو مفهوم الشخصية القومية، يعني هل توجد بشكل علمي شخصية قومية عندما نتكلم عن الشخصية العراقية بمقابل الشخصية المصرية، الشخصية البريطانية، الشخصية الأمريكية. الحقيقة في العلوم الاجتماعية هناك جدل كبير على هذا الموضوع. الكثيرين يرفضون هذه المسألة على أنها وجود علمي لشخصية قومية، لكن البعض يقبلوا بأنه موجود مع تحفظات، وتميل هذه المسألة إلى أن يحسب بطريقة ما على الثقافة، على التعريف العلمي للثقافة. تعريف يعني أبرز التعريفات أو من أهمها اللي هو تعريف تايلر، اللي هو يعرفها بأنه الثقافة هو هذا الكل المعقد من الأفكار والمعتقدات والدين والطقوس والقوانين والإبداع بصفتها الاجتماعية، بصفتها أنه الفرد يكتسبها كجزء من المجتمع في التنشئة الاجتماعية. يعني النحل عندما يقوم ببناء بيت وينقل معرفته إلى الأجيال اللي بعده، هذه لا تعتبر تنشئة اجتماعية، هذه موجودة بالغرائز مالته. لكن التنشئة الاجتماعية هي اللي تنقل الثقافة البشرية إلى الأفراد أو الأجيال الآخرين. هذا الجزء من الثقافة البعض يعتبرها هي بطريقة ما وجه من وجوه الشخصية القومية، فهنالك ثقافة قومية، ثقافة لقومية ما. المسألة الثانية الشخصية العراقية نفسها، يعني عندما نتكلم عن نقول عراقي، ما المقصود به؟ يعني ما المقصود علميا؟ ما المقصود به؟ هل هو العراق التاريخي؟ هل هو العراق اللي القسم يعتبروه الكيان الذي اجتمع من 3 ولايات عثمانية؟ الحقيقة هو هذه المنطقة، هذه المنطقة المعروفة بالعراق الحالي قد تكون أكبر منها أو أصغر منها تبع الظروف التاريخية اللي مر بها العراق. لكن تاريخيا وحاليا موجودة منطقة اسمها العراق، الموجودين فيها تجمعهم مجموعة تفاصيل اللي قلنا عليها من الثقافات، اللي هي ممكن أن نسميها الشخصية العراقية أو أنماط من الثقافة القومية لهذا الكيان. التمييز هو سلوك موجود، يعني من عندما راح نتكلم عن التمييز احنا لا نقصد به انتقاصا أو إدانة، لكن تشخيص التمييز هو جزء أساسي من تشخيص العلة، تشخيص المشكلة. عندما نريد أن نعرف مشكلة لازم نحددها بدقة ونأشر عليها، نقول أنه هذه السلوكيات هي سلوكيات تمييزية حتى نقدر نضع لها الحلول بعد ذلك. مجموعة سلوكيات تمييزية ممكن أنه نضعها في مجموعة تفريعات إذا جاز التعبير. تبتدي بالتمييز الجنسي اللي هو sexual discrimination، اللي هو التمييز ضد المرأة. يعني النساء في المجتمع العراقي كجزء من ثقافة المنطقة العربية وثقافة المنطقة الإسلامية
المرأة في العراق بالتأكيد تعاني من العيش في مجتمع ذكوري، فهي بالنتيجة لا تمتلك أو لا تتمتع بميزات المواطنة مثل ما يتمتع بها الرجل. وهذه المسألة متأتية من مجموعة متراكمة من مجموعة مسببات، يقف في مقدمتها الدين، وبعدها التقاليد، وبعدها مجموعة الأعراف المتراكمة لأي مجتمع ذكوري. حصل بعض التحسن في هذا الموضوع خصوصا بعد حقبة الحداثة اللي مر بها العراق من الخمسينات، بحيث المرأة دخلت لسوق العمل وحصلت على فرص تعليم، لكن لحد الآن عندما نضعها في المعايير الدولية نجد أن المرأة لا تتمتع بحقوق المواطنة الكاملة، الحقوق السياسية، التمثيل السياسي، بحيث اضطروا المشرعين بعد 2003 أنه يعملوا الكوتا النسوية حتى تكون لها إجباري جزء، تحصل على جزء من العمل من التمثيل السياسي. النقطة الثانية في التمييزات، في السلوكيات التمييزية، التمييز على أساس اللون، وهذا الأمر محدد بشكل مشكل. التمييز على أساس اللون اللي هو التمييز ضد السود، ضد سود البشرة. هذا التمييز مثبت الوجود بشكل واضح جدا أن هنالك أقلية في العراق اللي هم من الأصول الأفريقية، وهذول تاريخيا مجلوبين إلى العراق من مناطق شرق أفريقيا، وتحديدا أو بشكل كبير من منطقة زنجبار. لذلك أطلق التسمية التي أطلقت عليهم تاريخيا اللي هم الزنوج، التي لها علاقة بالزنجبار لأنه المكان اللي يجلبوهم منه، واستعملوا كرقيق السليفري اللي كان موجود في فترة الدولة العباسية في استصلاح الأراضي وهذه المسألة، وبقاياهم اللي وجدوا من عبر قرون من العبودية اللي عاشتها المنطقة هم موجودين في العراق. البعض يقللون أعدادهم إلى 300 ألف تقريبا، والبعض يزيدوهم إلى 1,000,000 نسمة. هذه الأقلية تعاني من تمييز اجتماعي بشكل أساسي. مثلا ما نجد العراقيين من أصل أفريقي أو العراقيين سود البشرة في مناصب قيادية أو في مناصب مجتمعية كبيرة، و ممثلين بحسب وجودهم. لكن في فترات متأخرة أصبح هنالك وجود في القطاع، خصوصا القطاع الفني، الغناء، الفن، لكن هذا كان موجود بشكل صغير وغير معبر بشكل حقيقي. هل يعاني سود البشرة من تمييز عرقي في العراق؟ بالتأكيد يعانون بدلالات السلوكيات المجتمعية، أنه إذا تقدم شاب أسود البشرة إلى بنت بيضاء اللون بشكل شبه قطعي أنه أهل البنية لن يقبلوا بتزويجها مثلا. والكثير من السلوكيات حتى أنه بعد 2003 شكلوا، لأنهم الأغلبية للبوبوليشن اللي موجودين بالسكانية هم في الجنوب، في جنوب العراق وتحديدا في محافظة البصرة، وشكلوا حركة للدفاع عن حقوقهم. وفاز واحد شخص أسود البشرة، فاز بانتخابات نقابة الصحفيين فرع البصرة، واغتيل بالميليشيات الإسلام السياسي، اغتالت هذا الرجل. وأيضا كان هنالك ناشط بالحقوق المدنية كان يسمى اسما كوديا أو اسما رمزيا، كان يسمى مارتن لوثر كينج العراق. هذا الشخص أيضا تم اغتياله عام 2013 نتيجة المطالبة بحقوق المواطنة. أريد أنه أقول نقطة قبل ما أنتقل للتمييز الآخر، أن السلوكيات التمييزية لا توجد وجودا قانونيا، لا توجد بنية قانونية الآن في العراق المعاصر، لا توجد بنية قانونية تسند السلوك التمييزي. ماكو قانون مثلا يقول
الأسود البشرة ما يصير يعني لا يمكن أن يكون وزيرا، ماكو يشتي تقنين. مثلا ماكو قانون يقول المرأة لا يمكن أن تكون رئيسة جمهورية، لا يوجد هكذا قوانين. لكن التمييز سلوكيات مجتمعية، يعني المجتمع هو اللي يمارسها نتيجة تراكمات دينية وتاريخية واقتصادية وثقافية. هذه النقطة نخليها ببالنا، لأنه يعني راح نتكلم عن التمييز القومي أو العنصري، يعني التمييز ضد أقليات قومية. العراق فيه خليط من القوميات، من الميجوريتي العربية، الأغلبية العربية، وقوميات أصغر حجما، بعضها متعايشة مع العرب على مدى مئات السنين أو آلاف السنين. أبرزها مثلا القومية الكردية اللي هي عايشة مع العرب، وهنالك قوميات أخرى أصلية من السكان أو ارتحلت وسكنت في العراق، مثل التركمان، مثل الفرس، مثل أقليات أصغر كانت موجودة في العراق. هذه الأقليات عانت من تمييز عنصري من الأغلبية العربية، وكان هنالك سلوكيات تعتبر الآخر المختلف قوميا دائما في المرتبة الأدنى، الذي لا يجب أن يحصل على مكانات عليا. حتى في فترات سيطرة الأقليات كان هنالك رفضا مجتمعيا لهذه هذه الأقليات. يعني الأقلية التركمانية هنالك حقبة في العراق، في التاريخ العراقي بعد 1405، بعد غزو تيمورلنك، الغزو التتري، يعني الغزو المغولي يعتبره الثاني، بعد دولتين حكمت العراق، هي دولتين تركمانية، اللي هي دولة القرقويلا ودولة الأقويلا، اللي هي القبائل التركمانية، دولة الخروف الأبيض ودولة الخروف الأسود. حتى عندما كانوا هؤلاء التركمان هم حاكمي العراق، هم من حكم العراق، نشاهد كان أكو السلوك المجتمعي، هنالك نوع من الاستعلاء العربي على المختلف الآخر، المختلف الكردي، الفارسي، التركماني وغيره، أو حتى التركي. يعني بالسلوكيات الشائعة وبالأمثال ممكن أن نحفر حفرا أنثروبولوجيا ونعرف كيف يكون السلوك التمييزي. أمثلة: تكسر عظمة المختلف يطلع شيء، يعني هذا مثلا جدا معروف وشبه متفق عليه عند العرب. يعني مثلا هذا جذر عميق في السلوك العربي، حتى الرافض له، يعني على أسس دينية مثلا، لأنه الأغلبية مسلمة. فمثلا عندما يتكلمون مع بعض أو عندما يدعون، لأن هنالك ما يسمى الرياء الاجتماعي الذي يدعي نفي وجود السلوك التمييزي، انه يقول لا احنا ما عندنا تمييز، ما نميز ضد السود، ما نميز ضد الآخر المختلف، الكردي أو الفارسي أو التركماني. لكن بالنتيجة عندما تأتي تتحدث معه يجيب أدلة، مثلا يقول لك الرسول، حديث عن الرسول، يقول لا فضل لعربي على أعجمي إلا بالتقوى. طيب تقول له إذا أجى هذا التركماني أو الكردي أو الفارسي خطب بنتك تعطيه، رأسا يرفض، لأنه هذا دولة سو-كولد بين قوسين مقطمين، ما عندهم أصل، مو من قبيلة معروفة. هذه السلوكيات حتى بالتمييز الديني هسه من راح نشوفها، النوع الآخر موجودة رغم رفض الدين لها، لكن بالنتيجة هي سلوكيات يمارسها المجتمع. أبرز السلوكيات التمييزية ضد الأقليات القومية عندنا، واللي هي ممكن أن نسميها نوع من السلوكيات المسكوت عنها، اللي هو التمييز ضد الغجر أقلية قومية يعني موجودة في العراق تاريخيا، يعني مذكورة أنه هم جوا يعني تقريبا مع الفتوحات، يعني
قبل تقريبا 1400 سنة كان يوجد الغجر في العراق. وقسم من الباحثين الآثاريين ويانا الدكتور خزعل اليوم، يعني مثلا إشارة من الدكتور فوزي رشيد الله يرحمه على الرقصة الشهيرة الغجر، هاي رقصة الشعر، هاي اللي يطوحون بشعرهم، ورجع أصلها إلى أصول بابلية أو سومرية فالقصد أنه الغجر موجودين وهم أقلية عرقية جاءت وسكنت، لكنهم منبوذين ويمارس بحقهم سلوك تمييزي واضح جدا، انه لا يختلط بهم، وهم يعني مستهجنين سلوك واي شيء. المفارقة انه الفترة الذهبية اللي عاشوها الغجر هي فترة دولة الباعث الثانية، يعني تقريبا من 68 إلى 2003، خصوصا عقد السبعينات والثمانينات. كانت هنالك علاقات قوية جدا لقيادات عراقية من النخبة السياسية، كانوا يحبون الغجر وعندهم علاقات يعني عشيقات أو زوجات سريات أو يروحون يسهرون، يحبون الغجر. لكنه هذه المرحلة كانت كارثية بالنسبة للغجر، لأنه يتحملون نزوات هذولا، والكثير منهم قتل بسبب هذه، يعني غجريات ورجال غجر قتلوا. وعندما سقط نظام صدام 2003 أصبحوا مادة لانتقام ميليشيات الإسلام السياسي، أولا باعتبارهم فاسدين أخلاقيا، فاسدين جنسيا، وثانيا باعتبارهم محسوبين من أسباب النظام السابق، لأنه هاي صاحبة فلان وهاي صاحبة فلان، فصار الانتقام مضاعف ضدهم. ومن السلوكيات التمييزية الواضحة في المجتمع العراقي كانت ضد أقلية الغجر. التمييز الديني هذا جزء أساسي من سلوكيات التمييز بالشخصية العراقية بين الماجوريتي أو الأغلبية المسلمة والأديان اللي موجودة. طبعا العراق مثل ما تعرفون حضراتكم موجودة به الأديان الإبراهيمية الثلاثة تقريبا من بداياتها، من تأسسها، موجود بالديانة اليهودية والديانة المسيحية بطوائفها، وطبعا الديانة الإسلامية أيضا بطوائفها موجودة. فبالإضافة إلى طوائف وأديان صغيرة، يعني هنالك الدين المندائيين، وهنالك الأيزيديين، والطوائف الأصغر اللي هم مثل الشبك والكاكائية والزردشتية. النظرة العامة للمتدين المسلم هو أنه المختلف دينيا هو غير طاهر، أو ما بين مزدوجين هو نجس أو نجس. فالأشياء اللي يمسها غير المسلم يجب أن تطهر أو يجب أن تعلى أو يجب أن تغسل. هذه كانت موجودة بقوة إلى فترات متأخرة، بدأ يضغي على سلوك الحداثة، بدأ يشطب الكثير من هذه السلوكيات الدينية. لكن الملتزمين دينيا سابقا، يعني مثلا أجيب مثال سريع واحد، مثلا في مذكرات غضبان رومي الله يرحمه، اللي هو شخصية مندائية معروفة، وترجم كتاب ليدي دراور عن المندائيين، وهو يعني مفكر وكاتب ومترجم مميز. يحكي عن اللطلاطة اللي هي محلت في قلعة صالح، هي بالضفة الأخرى، يعني النهر يقسم المدينة، المحلة اسمها اللطلاطة. فهي الصوب الأيمن هم اللي ساكنين بصابئة من تأسست قلعة صالح، والصوب الآخر ساكنين بالمسلمين. فمقاهي اللي موجودة بالصوب الثاني بالصوب المسلمين ما يجرؤ صابي، احنا بدنا نحكي عن العشرينات تحديدا، يعني بدنا نحكي عن ولادته، يعني عن مذكراته، ما يجرؤ صابي انه يجلس في مقهى مسلمين، لانه الاستكان او القدح اللي يشرب به او الطاسة يعني لازم لو تغسل لو تنكسر لو، فهو اصلا يعني غير مرحب به وهو ما يروح. بالمقابل هو ايضا اكو سلوك، يعني الصابئة ايضا يتعاملون بعدم طهارة المختلف الاخر، لكن بطرق اقل، لانه هذا سلوك الاغلبية ضد او باتجاه الاقلية.
التمييز الديني هو اللي سلوكيات التمييز الديني هذه اللي كانت فيها الخطر، اللي فيها كانت فيها فرمانات، يعني كانت لها أرضية قانونية، صدرت قوانين، خصوصا احنا نتكلم عن القرن الأخير من حياة الدولة العثمانية وما قبل، يعني قبل الدولة العراقية الوطنية، قبل 1921 أو قبل الحرب العالمية الأولى. كانت هنالك فرمانات تبيح قتل الآخر المختلف دينيا، فلذلك هنالك أصبحت أو حدثت تاريخيا إبادات جماعية بحق المختلف. إبادات جماعية حدثت في تاريخ الصابئة، إبادات جماعية حدثت بحق الأيزيديين، إبادات جماعية حدثت بحق الطوائف الدينية الصغيرة مارسها الجيش العثماني ومارستها القبائل المحيطة بهم. القبائل العربية والقبائل الكردية كانت تقتل المختلف دينيا، المسيحيين والآثوريين والشبك والأيزيديين هذول كانوا عرضة للقتل أو التهجير أو العزل الاجتماعي، بحيث أنه يعيشون بمناطق خاصة بهم في الجبال حتى يحمون نفسهم. هذه كانت من أخطر السلوكيات التمييزية في تاريخ العراق المعاصر. هذه المسألة من نحطها على محك الدين الإسلامي نجد مفارقة كبيرة. يعني مثلا عندنا الآية اللي واردة في سورة المائدة، آية مشهورة جدا يستعملوها اللي يستعملون هذه اللي قلنا عليه الرياء الاجتماعي، انه لا المسلمين ما يفرقون، هذه يعتمدون عليها الآية كثيرا رغم مفارقتها، اللي هي تقول اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا أتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله. يعني يصير expression أو مصطلح أهل الكتاب أو الكتابيين هم الأديان الإبراهيمية، قسم يعني أضيف إلها الزردشتية لاحقا حسب اجتهادات الفقهاء. هذا المفروض أنه يعني تأكل وياه أو يأكل وياك، تشرب وياه أو يشرب وياك، تتزوج منه. والفقهاء بعدين حددوها بأنه الرجال المسلمين فقط هم اللي يتزوجون من الكتابيات. هذا المفروض موجود، لكن عندما إذا أراد ولد يخطب ابنية مسيحية أو يهودية أو صابئية، هنالك رفضا اجتماعيا من الأهل، أنه يعني ليش دا تروح على شخص مختلف؟ خب اخطب مسلمة أو تزوج مسلمة. وهنالك ما يزال العكس أصلا ينكتل، يعني يجوز ينكتل. يعني إذا أجى مسيحي يريد يتزوج مسلمة، أنه رغم راح يقول لهم راح أصير مسلم بسمي كتله. لا بس حتى المسيحي اللي يريد يتزوج عائلته ما ترضى وتقاطع نهاية، يتبرون منه. وأكو أسباب دينية في الصابئة، لأن رسالة الماجستير ماتي عن الصابئة، فاللي يتزوج من خارج الطائفة يطرد من الطائفة، هذه معروفة يعني. نعم، فهي ضمن السلوكيات التمييزية. وهنالك سلوك تمييزي أخير أدمر عليه اللي هو التمييز الطائفي. هذا بمفارقة أنه يعني الطائفتين المسلمة الكبيرة اللي هو الشيعة والسنة، رغم أنه الشيعة هم الأقلية، يعني هم 10% من حسب إحصاءات سريعة، يعني 10% من المسلمين مقابل 90% من السنة. لكن بعض السنة بالعالم الإسلامي 90% مقابل 10% مسلمين. لكن أكو بعض الأماكن يعني مثل العراق الأغلبية المسلمة هم من الطائفة الشيعية، غير محددة الأعداد والنسب يعني حتى نكون دقيقين. لكن الحكم الممتد تاريخيا لأنه كانت يعني سنيا، فكان هنالك تمييز ضد الطائفة الشيعية موجود بشكل واضح. وكانت أتباع الطائفة الشيعية على امتداد التاريخ العثماني يعاملوا ضمن القانون الملي، يعني لا يعني
يعني لا يحاكمون ولا يحاسبون ولا بيوعهم ولا زواجاتهم ضمن القوانين العثمانية، إنما القوانين الملية هي يعني الروحانيين هم الذين يديرون أمورهم، يعني مثل الطوائف المسيحية الطائفة الشيعية. فبالنتيجة شيعة العراق الخاضعين للدولة العثمانية اعتبروا نفسهم يعني لا يعتبرون نفسهم مواطنين عثمانيين أو مواطنين عثمانيين من درجة أقل، لأنه ما يشتغلون بالحكومة، ما يدرسون مدارس الحكومة وإلى. فهذه ورثت سلوكيات تمييزية انقلبت إلى ضدها بعد التغيير. يعني في بعد 2003 عندما سادت حركات الإسلام السياسي أصبح هنالك نوع من التمييز المعاكس أو التمييز المضاد، وكأنه تخليص لحقوق سابقة أو تخليص لثأر سابق. عانت كثير من المناطق السنية من هذا التمييز، وهو سلوك أيضا يتم التكلم عنه أو تغطيته بأساليب وطرق مختلفة. المعالجات المقترحة في هذا الموضوع بالنسبة لي أنه أغلب المجتمعات الإنسانية عبر تاريخها تمر بسلوكيات تمييزية يجب أن تحدد ويجب أن تشخص حتى المجتمعات تقدر أنه تعالجها أو تضع لها حلول. فبالنتيجة السلوكيات التمييزية يجب أن تواجه بمنظومة قانونية تمنعها أو تحدها. هذه المنظومة القانونية يجب أن تكون واضحة بحيث يعني تحدد ما هو السلوك التمييزي وتضع له شرط جزائي أو عقوبة. بالإضافة إلى نظام التعليم يجب أن يكون له دور كبير في منع السلوكيات التمييزية أو الوقوف بوجهها، وطبعا المنطلقات الثقافية ودور منظمات المجتمع المدني اللي ممكن أن يكون لها دور أساسي في الحد من السلوكيات التمييزية. وشكرا جزيلا.